السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours نجيكم بجديد. اليوم جيناكم ب chambre قويه. ال chambre هذه اللي ما يعرفش يقول لك hêtre انتيكا deux. la chambre هذه اللي خدمناها بعد ما كانت six portes رجعناها trois portes coulissantes، حاب يقول ثلاث ابواب منزلقه. la chambre هذه اللي مخدومة bien bien finie، فيها 2 متر 40 في الطول، حاجة ما شاء الله. la finition تاعها قدامكم، الخشب تاعها كامل بالخشب الاحمر، حاب يقول le bois rouge. وخدمنا لكم هنايا flammage تاعها كامل في الديكور لي bien fini، même الزجاج ديالها خدمناه كامل ب l'incision اللي عطينا لكم بها كما يقول لك النظرة اللي تهم ال client تاعنا واللي t'attirer كامل les familles ولا كامل العرايس ولا كامل العرسان. نروحوا ل l'intérieur تاعها، نبدا لكم côté droite اللي فيها ثلاث دفات بالسعارات، حاب يقول ترفد مليح، واحدة زوج ثلاثة والرابعة من تحت. فيها le bas تاعها حاجة في الخشين ما شاء الله. شوف la finition même هنايا في les côtés تاعها مخدومة حاجة في الخشين ما شاء الله. ثاني نروحوا ال milieu تاعها، الوسط ديالها، هاي la finition، هاي la finition اللي كيما حنا نقول لكم toujours من محلات اثاث ثقة toujours نخمو على la finition، على الديكور و même على الجودة في السلعة تاعها. حتى le prix ما تخافوش، راكم في يامات تاع ال remise كما يقولوا، الانسان ي profiter l'occasion. هاوليك ال milieu تاعها درنا لكم trisaïque ويتعلق المراة القش ديالها plus étagère. اسمع ال séparation خويا، حاجة bien solide. نروحو هنا toujours côté gauche تاعها، ثاني la finition مخدومة bien bien finie. النظرة الخارجية تاعها صدقوني خوتي اللي ما يعرفش يقول لك le bois hêtre. نبدا لكم ب la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي خرجت ما شاء الله style bureau. la coiffeuse ديالها هاي ليك la finition، هنايا table maquillage تاع المراة وين تخبي صوالحها. وعندكم هنا double tiroir، حاب يقول هنا double tiroir. شوف لا كيف مخدومة la finition تاعها، دار لكم هنا style تاج من الفوق، même ال décor تاعها كامل بال flammé، كامل بال flammé. شوف شوف حنا كي نقولوا الجودة، الجودة والجودة هي اللي تبيع روحها، و même في محلات الثقة، الثقة هي اللي تبيع السلعة ما شاء الله. نولوا le lit تاعها، le lit تاعها نتوما اللي توصفوه، صدقوني غير نتوما اللي توصفوه. capitonnage تاعها bombé، خدمنا كامل ب les pierres، درنا لكم هنا toujours بال flammage في الديكور تاع le lit تاعنا. فيه متر وتسعين في الطول على متر وستين. l'avant تاعها خدمينو en bois، كي نقولو حنايا en bois. هاي la finition، هاي la finition خويا العزيز. هذه كيما قلت لكم toujours في le lit. les tables de nuit تاعها راح تشوفوا فيها design toujours كيما قلت لكم décor bien fini. شوف شوف كيفاش يجي هنايا، هاوليك هنايا style موجه toujours فيها deux tiroirs وال flammage من الفوق، من الفوق كامل en bois. واش نقول لكم خاوتي، السلعة اللي تبيع روحها راهي في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة toujours تقول لكم السعر والجودة. اتصلوا بينا، le pack راهو باين. درنا لكم le pack راهو ب 35 matelas de 30 premier choix، semi coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسد. صدقوني خاوتي غير هذا السعر ما راح تلقاوه في محلات واحد اخرين من غير محل اثاث ثقة. ما عليا غير نقول لكم السعر تاعها هو اللي راهو 14 مليون 800، 14 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات، 58 ولاية. اتصل تكون عندك، ما تخلصنيش، توصل عندك للدار، تتمونطا في دارك، خلص دارك يا مبارك. بارك الله فيكم اللي نتوما راكم toujours m'abonnés معنا، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، زيدوا partagez la vidéo، خليه يوصل. بكم اللي وصلنا للعالميه، العائلة كبيره، رانا هنا في انتظاركم. واخر الكلام، سلام.